السلام عليكم. اليوم جيت ندير لكم شوربه فريك. نوري لكم. اليوم انا حنديرها في القدره تاع الطين كومسا، مي باغ كونطخ دابيتود نديرها في لا كوكوت، مي كوم سي الغامادون اي تو اون فا فيغ في القدره تاع الطين كيما راكم تشوفوا. نعطيكم لي زانغريديون اللي نوتيليزيهم. نبدا توجور باللحم. هنا عندي لحم دانيو، توجور شوربه تحب لحم الخروف سي ميو. انا عندي هنا طرف دجاج نديرو برك جوست بور لو غو، هي نورمالمون ما نديروش بصح انا نديرو بور جوست بور لو غو. عندي هنايا الشوربه تاعي نديرها بلي ليغوم. عندي حبه بصل هنا كبيره، زوج حبات كاروت، عندي كورجيت ندير مواتي برك، عندي 3 حبات طوماط، زوج نربيهم ووحده نخليها، حبه بطاطا، عندي الحميصه هنا مشمخه، وهنا عندي قزبر ولا حشيش شوربه مقطع، وهنا عندي متيت بوت كومسا نديرها اوسي. هنا كيما راكم تشوفوا البصل لي غابي ديجا، لا طوماط اوسي لي غابي، عندي طوماط كونسونطري اي لي زيبيس نوتيليزي فلفل احمر و بيمون دو، ولا كاين اللي يحب الحار يدير الحار. عندي الكوريوندر مرحي، القزبر اوسي نوتيليزيه، بوافغ نوار والملح. وهنا نوتيليزي ان كويير دو سمن، كاين اللي ما عندوش سي با اوبليجي، مع الزيت بيان سور. وهنا راني وجدت ديجا الفريك تاعي هنايا ابيبري فنجال صغير، ما نديروش بزاف، فنجال صغير. هنا بخي نغسلو مازال ما غسلتوش. هاني نبداو. راني درت القدره فوق النار كمسا، نبدا بالزيت، ندير 2 كويير تاع الويل، ندير مغرفه سمن، سي با اوبليجي اون فيت، اللي عنده يقدر يوتيليزي، اللي ما عندوش ما. ندير البصل بعد ما يسخن الزيت ولا والسمن، ندير البصل يتقلى كمسا. نديرو اللحم تاعنا، مع البصل، نخلوه بيان يتقلى. Je laisse revenir à peu près 10 minutes comme ça. Après je rajoute les autres ingrédients. allez نبداو. راني درت القدره فوق النار كمسا، نبدا بالزيت، ندير 2 كويير تاع الويل، ندير مغرفه سمن، سي با اوبليجي اون فيت، اللي عنده يقدر يوتيليزي، اللي ما عندوش ما. ندير البصل بعد ما يسخن الزيت ولا والسمن، ندير البصل يتقلى كمسا. ابخي ما درت لي زونيون ايسي كما كتشوفوا، جو راجوت انكور لي طوماط. هنا درت زوج حبات طوماطيش سكرفشتهم غابي، 2 طوماط غابي. ابخي ندير لي ليغوم اللي نقيتهم توتالور. درت مواتي تاع كورجيت، ندير زوج حبات تاع كاروت، وهنا درت زوج حبات، حبه للشوربه وحبه نخليها للبوراك ابخي. اون فيت كي ديروا البطاطا للبوراك تجي سي بون كي طيب مع الشوربه. ابخي نبدا ندير في لي زيبيس. هنا عندي القزبر كمسا، ندير نص مغرفه، موتي تاع كويير، فلفل احمر بوافغ روج، هنا عندي بوافغ نوار بيان سور،
اي لو سيل ندير مغرفه كبيره. وهنا عندي طوماطيش كونسونطري، ندير مغرفه كبيره ابي بري كوم سا. ومن بعد على حسب انتي وتشوفي سي تو راجوت انكور و نو. انا ندير غير مغرفه هنايا باسكو جي يوتيليزي بوكو طوماط. ابخي ici بعد ما درت الكورجيت لي كاروت بوم دو تير، درت الطوماط كونسونطري اي لي زيبيس تاوعي، نزيد حبه طوماطيش كوم سا. ابخي ندير كل قزبر اللي قطعته هذا نخليه ابخي تو تالور نديرو مع الحميصه. نبدا ندير ونغطيها ونخليها تتقلى، نخليها 10 دقائق باش نمرق. مازال ما حتى نصيب كلش داب باش نمرق. هنا ابخي ما الشوربه تقلات كما كنتو تشوفوا. ريغاردي نبدا نمرق، ندير ما سخون بيان سور، نعمر القدره تاعي، نحركو ميلونج باسكو القدره تلصق شويه كمسا. ابخي اون راجوت لي بوا شيش اي لا بوت تاع الكوريوند اللي خليتها نديرها كمسا. انا النعناع لامونت جوتيليز با ميتنون، حتى على فان ندير النعناع اليابس، نخليها طيب كمسا حتى طيب لي كاع لي ليغوم. اي ابخي جو مونطر كومون نرحي لي ليغوم تاوعي. هنا ابخي الشوربه ما طابت، لي ليغوم اي سون كوي، نبدا نجبد فيهم كمسا، نبدا نرحي لي ليغوم تاوعي. عندي البطاطا كورجيت ولي كاروت تاعي، درت 2 حبات كاروت. هنا بعد ما كملت جي فيني حيت لي ليغوم تاوعي، جلي راجوت الشوربه تاعي. ابخي انتي شوفي لا تزيدي الطوماطيش، الا شتيها حمراء ما كان لا تزيدي لي طوماط كونسونطري، ولا شتيها انكور با حمراء زيدي لها اون بتيت كويير طوماط. او ميم طون نخليها تغلي هنايا. او ميم طون انني شمخت الفريك تاعي، غسلته شمختو، نديرو يطيب مع الشوربه تاعي ونخليه يطيب. الفريك يشد شويه الطياب، دونك تخليه هكاك نقولوا 10 دقائق 15 دقيقه 15 مينوت هكاك، ونخليها تغلي. اي ابخي جو مونطر كومون الشوربه تاعنا هاي واجده. بعد ما طاب الفريك يسي ريغارد الشوربه تاعي لي ايباس كمسا. انا طفيت عليها هنايا. على فان موا جو راجوت شويه نعناع يابس كمسا، غير شويه برك un petit peu. et bien sûr ندير aussi un peu de قزبر كمسا، شي الشوربه مقطع شويه. et l'autre نخليه après pour la décoration de الشوربه. هاي الشوربه تاعي واجده. et après on passe à la table, je vous montre la décoration. كيما كنتو تشوفوا صايي الشوربه تاعنا راهي واجده، راهي بريت. درنا هنا لي في دو بريك بيان سور شوربه افيك القارص. كيما كنتو تشوفوا هاي الشوربه تاعي خاطره هكا. بنقول لكم صحه فطوركم، صحه رمضانكم، و ادوما ان شاء الله.